هشام، بدي بعد الفطور انزل على السوق اجيب شوية حلو، وانا راجعة بدي امر على ام ادم اهنيها بسلامة ابنها. فيش طلع من البيت، فيش مطلع. ادم وابو ادم، هذا اللي ناقصنا ما احنا. حمودة حبيبي، شو رأيك تروح تلعب بغرفتك شوي؟ يلا ماما روح العب بالغرفة. هشام، عيب هالحكي، الجماعة طالع ابنهم من المستشفى جديد، المفروض انت اللي تيجي معي وتهنيهم بسلامته. فيش طلع من البيت، فيش طلع من البيت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، يا ابن الحلال مش بكفي الجماعة مش مقصرين معنا وبحطوا أولادنا عندهم، وفوق هاد كمان ما تروحش تهنيهم بسلامة ابنهم. ولك انت ما بتفهمي، مخك قبل اشي. فيش طالع من البيت حكينا خلاص، فيش طالع خلاص. ايه